بسبب ضعف المبيعات والمشاكل المالية. وكذلك المقاطعة، شركتا ستاربكس و H&M تقرران مغادرة المغرب. الأولى شركة أمريكية لم تصمد أمام المقاطعة ولو لشهر واحد، والثانية شركة سويدية كانت تواجه المقاطعة أشهر طويلة، وبالضبط منذ أن سمحت دولة السويد بإهانة النبي صلى الله عليه وسلم. دعوات المقاطعة حاليا عم تعكس انتقال المجتمع العربي من عقلية سلوك القطيع إلى حالة الوعي. حملة المقاطعة ضد شركة ستاربكس و H&M لم تكن السبب الرئيسي لاتخاذهم قرار مغادرة المغرب بشكل نهائي، بل نتيجة ضعف المبيعات مما أدى لخسارة الشركتين. وهذا القرار أتى نتيجة تأثرهما بمقاطعة المغاربة لهما تضامناً مع الشعب الفلسطيني. فالمقاطعة أظهرت عيوب ضعف المبيعات لدى الشركتين. قضية وهدف معين هو ضرب اقتصاد الشركات الداعمة. وقررت الشركتان مغادرة المغرب ابتداءً من اليوم 15 في الشهر الحالي.